سيادنا السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا مزيانين بخير وعلى خير ان شاء الله. من خلال هذا الفيديو اللي غادي نديرو اليوم ان شاء الله معكم، كنت وعدت وكنت انونسيت سور لا باج فيسبوك انني غادي لا بروشان فيديو كانت غادي كونسيرن لي سي في، لان من بعد الفيديو الاول اللي درتو جو بونس جاوني بزاف ديال الناس، بديت كنهضر مع الناس كيجوني اسئله اون بريفي وديك الشيء، ولاحظت بان الاغلبيه ديال الناس يون ديجا بروبليم في لو سي في. دونك لو سي في وعاد الخطوات الاخرى بيان سور، ولكن ديما كنقولوا خصنا نبداو بالخطوه الاولى وعاد ديك الساعات نكملوا ان شاء الله الشيء الاخر. دونك داكشي علاش كنت غندير واحد الفيديو على السيفيات، غادي نديرها سي سور غادي نديرها، ولكن لو تيم ديال هذا الفيديو هذا غادي يكون واحد لا بلاتفورم، اون نوفيل بلاتفورم عاوتاني اللي تلونسات اليوم مع 9 ديال الصباح. وداك الشيء علاش قررت انني نديرها هي الاولى، لانها بريوريتير بوغ دو ريزون. هاد لا بلاتفورم هادي بوغ دو ريزون غادي نقدمها لكم اليوم عاوتاني، وغندير بحال لا ديرنيير فوا. دونك غادي نمشيو ايتاب بار ايتاب باش نديرو ان بروفيل ونوريكم كيفاش تقدروا ديروا لانسكريبسيون ديالكم سور لا بلاتفورم. دونك لي دو ريزون علاش درت هاد لا فيديو هادي اليوم على هاد لا بلاتفورم اون بارتيكولي، على جوج حوايج. اول حاجه لانها بلاتفورم اللي يقدر يتانسكرا عليها، يقدر اي واحد يدير لانسكريبسيون ديالو بو امبورط لو دومين ديالو، تكون كتخدم صدور، تكون كتخدم شيفور، تكون كتخدم كوافور، كويزيني دونك لا ريستوراسيون اي لوتوري، تخدم في اي دومين، لانجينيوري، لادمينستراسيون، نابورت كيل دومين، تقدر دير لانسكريبسيون ديالك في هذا السيت. والانسكريبسيون كتبقى à long terme كتبقى. il faut juste mettre à jour les informations quand c'est nécessaire de temps en temps, c'est tout. sinon تقدر دير لانسكريبسيون ديالك وتدخل تشوف لي زوفر دومبلوا بيان سور وتقدمهم كما بغيتي، تمشي دير لا بوستولي عليهم. لا دوزيام غيزون اللي درت عليها هاد لا اللي خلاتني انني ندير دغيا هاد الفيديو هذا، لان هاد لا بلاتفورم بارفوا واللي كتسمى جورني كيبيك، parfois il lance des éditions كدير des missions de recrutement à l'international parfois qui sont massives، كيجيبوا ناس بزاف في ضربه واحده، في دقيقه واحده كيجيبوا 1000 2000 ديال الناس وميم كثر. الو شنو وقع لو 12 دونك اكتوبر اللي هو اليوم على 9 ديال الصباح، انهم لونساو هاد لاديسيون هادي اللي خاصه سيت فواسي بلي زانفيرميير اي لي زانفيرميي، دونك الناس اللي خدامين في لو دومين ديال لا سونتي. هذه هي لا باج اللي كتشوفوا دونك هنايا عندي، دونك recrutement-santé-québec.ca جورني كيبيك سوان انفيرميير، واللي هي خاصه بخمسه ديال الدول. دونك احنا كنشوفوا هنا عندنا الجيري، لو ماروك، لا تونيزي، لو كاميرون اي لا موريس. دونك موريس l'inscription كتشوفوها راه gratuit pour les candidats et les candidates. Donc l'entretien d'embauche en ligne pour l'Algérie et le Maroc غادي يكونوا les entrevues donc en ligne. La seule exception هي موريس اللي غادي le gouvernement غادي يديبلاصا تما، غيكون عندهم une place. Donc les entrevues se passeront en présentiel. Expérience professionnelle d'un an est exigée. غير باش تعرفوا les infirmiers ou les infirmières اللي غادي يحاولوا يديروا les inscriptions خصهم يعرفوا ديجا ها شنو كاين. اي ميم اسا تقدروا ديروا الانسكريبسيون ديالكم واخا ما يوفقش الله في هذا ليديسيون هذه، ماشي مشكل، راه كيديروا 4 المرات ولا 3 المرات في العام، تو لو طون. وانا غنوريكم طونطو، غادي نوريكم واحد ليكزامبل ديال لي جورني كيبيك شنو كيقدروا يديروا، شنو يقدروا كيختاروا الدول d'une façon aléatoire. هانتوما غادي تشوفوا. دونك اكتيفيتي دو recrutement de personnes diplômées en soins infirmiers. هاد ليفينمون دونك دو recrutement organisé par le gouvernement، دونك الدوله هي اللي دايره هاد l'édition s'adresse aux personnes formées en soins infirmières, l'Algérie, la Tunisie, le Cameroun, donc et Maurice. Les processus, donc les personnes sélectionnées seront invitées à poursuivre le processus commençant par une demande auprès de l'organisme qui régit la profession au Québec. شنو بغاو يقولوا المهم، لانني انا قريت شي شويه.
هادشي هذا. دونك اللي بغاو يقولوا هما انهم الا تقبلتي يعني في هاد ليديسيون هادي غادي تكون ادميسيبل لواحد لا فورماسيون اللي غادي ديرها، غيديروك واحد لا فورماسيون تما ويقدروا يعطيوك اون ريجيون بارمي 17 ريجيون اللي غادي يكونوا اوفير في هاد ليديسيون هادي. لافونتاج دونك اللي كيقول لك دو بروندر باغ لا فورماسيون، كاين بزاف ديال لي زافونتاج راهم كاتبينو تقدروا ترجعوا. كاين ان سوتيان اللي هو فينونسي et كاين accompagnement pour les démarches d'immigration. donc كيديروا كلشي بالنسبه لك. comment postuler احنا الا جينا لهنايا عاوتاني كيعطيونا كريتير دو سيليكسيون. دونك هذا اللي مهمه بالنسبه لكم لي زانفيرميي et les infirmières. détenir un diplôme d'enseignement supérieur qualifiant en soins infirmières provenant de l'Algérie, Maroc, Tunisie, Cameroun et Maurice. خاص يكون عندكم donc le bac plus la formation des infirmiers. Donc c'est une formation supérieure, d'enseignement supérieur, diplôme. Détenir une année d'expérience minimum dans un milieu comparable aux établissements de santé et services sociaux du Québec. Donc يكون عندك واحد l'expérience au moins donc minimum d'un un an, donc عام في واحد المليون اللي يكون طبيب بحال يعني طبيب او لا اون ريزيدونس دي بيرسون زاجي ولا شي حاجه. المهم اللي هي كتقدم دي سيرفيس سوسيو للناس تو سامبلومون. كاينه واحد المعلومه اللي شفتها اللي كانت هي مهمه جدا اللي جو بونس كتقنن اكثر انكور كسا دون انكور اون بون ايدي سور سكيل شيرش détenir une année Québec. Voilà donc détenir une année d'expérience minimum dans un milieu comparable aux établissements de santé et services sociaux, comme je viens de le dire, donc 6 mois en médecine chirurgie effectuée au cours de 4 années dernières années. Donc في هاد l'expérience ديال العام ضروري يكون عندك au moins واحد 6 mois في لا ميديسين chirurgie. دونك يكون عندك واحد التجربه في ديك البلاصه هذيك في داك الديبارتمون ديال لا ميديسين شيرورجي. يعني الا كان عندك هاد التجربه هادي هاد الكاليفيكاسيون هادي غادي يكون فريمون الدوسي ديالك تري افونتاجي وغادي يكون فريمون عندك حظ بوكو شونس باش تاكروشي ان كونطرا ان شاء الله. كومون سوميتر دونك لا كانديداتور هذيك هي اللي غنمشيو لا بلاتفورم دونك دانسكريبسيون. كريي دابور ان كونت وداكشي. كريي ensuite votre profil, puis inscrivez-vous à l'événement de votre pays de diplomation. Donc chaque pays داروا له واحد لو ليان ديالو باش تقدر تدخل ديك الساعتين لعند دير داك لا سيونس دانفورماسيون. دونك تدخل لا ميل فوا ابسوليمون باش تمشي في سميتو البلاد ديالك. دونك ما تدخلش الا كنتي مغربي تمشي لو ليان ديال المغرب. هادشي اللي كاين. Si votre candidature est retenue, vous recevrez un premier courriel ayant comme objet convocation à l'entretien. De toute façon, donc d'embauche. Vous aurez 5 jours pour accepter. عاوتاني غيوليو يوصلوا لك واحد الميساج اخر باش يديروا معاك لا دات يفيكسيو لا دات وداك الشيء. على اي حال هاد المعلومات كما قلت لكم كامله تقدروا ترجعوا لها وتشوفوها بالضبط، ما كاينش مشكل. الفاز دو ريكروتمون هذه حتى هي مهمه كوميم. هانتوما كاينين 3 فاز. كاينين 3 فاز ديال يعني ديال الريكروتمون. كاين لوطون 2021 دونك 15 و 26 نوفمبر 2021 وهما عاطين دونك البلايص اللي غيكونوا كيشدوا الناس في ديك الوقيته. عندك لا فاز وهادو كلهم الكيبيك، كلشي هادشي راه الكيبيك. دونك لا بروفانس دو كيبيك باش تكونوا عارفين هادشي. الفاز 2 دونك ليفير 2022 افونيغ مازال ما داروش الاخر ديالها لا دات. و لا فاز 3 في البرانتون. دونك عندك 3 ديال الفرص باش تقدم الترشيح ديالك في هاد لا ميسيون هادي، اما لوطون اما ليفير اما البرانتون. وعلاش داروا هاد الاخر راه سي با ان ازار. انا على ما كنشوف دابا عاد فهمت بان دايرين لوطون ليفير البرانتون لان اون فوا غادي تقبل في هاد الاخر ديالهم في هاد ليديسيون ديال لو ريكروتمون t'es admis directement à la formation aussi des infirmières وهما عندهم 3 سيسيون d'habitude par année. دونك داكشي علاش باش الا تختاريتي في لا سيسيون دوطون تدخل تقرا ديريكت دونك لا سيسيون دوطون. تقبلتي في ديال ليفير تدخل ليفير سينون ليتي جا البرانتون. فوالا كيكونوا عندهم سي كوم صح. حنا كيكون عندنا لا سيسيون ديال لوطون
l'hiver ou l'été. Ou le printemps, je ne sais pas. Donc, ils ont besoin de partir 3 cohortes. غادي يكونوا هادو des cohortes. Tout simplement. هادشي علاش داروا 3 sessions. رانا دابا نمشيو اسيدي لا بلاتفورم باش نديرو لانسكريبسيون. دونك سواء ندخلو من هاد لو ليان اللي عطاوه لنا ها هو لا بلاتفورم دانسكريبسيون، او لا تمشي غير تكتب سور انترنت. دونك تقدر تمشي تكتب سور انترنت تو سامبلومون يعني كيبيك اون تيت. احنا غادي نديروها كاع بالاخر بلاتي وغادي فوالا. دونك نجيو لهنايا دونك هنا كيباك. دونك جورني كيباك غوفرنمون. نقدر كاع نرجع باش تعرفوا كيفاش درت المسائل باش ما هانتوما جورني كيباك. كتبت غير جورني كيباك هنايا تو سامبلومون جورني كيباك غوفرنمون دو كيباك. دونك هي وكان نكليكي عليها تو سامبلومون كتعطيني هاد لاباج داكوي. كنجي لهنا فين كاينين هاد 3 ديال الشراطي هنايا. ودونك عندي واحد لو غولو كنديغولي دونك لو غولو يتسي وكان ني بارفيت با غراف. وكنمشي اسيدي لاباج داكوي باش نشوف لي زاكتيفيتي. مازال ما مشيناش للانسكريبسيون، هادو غير لي زاكتيفيتي. دونك هنا inscrivez-vous si votre avenir était inscrivez-vous. OK. Découvrez donc les journées. هانتوما تشوفوا les prochains événements de recrutement journée Québec. هانتوما عندكم ماروك تونيزي هذه دازت دونك لو 5 جويي دازت. عندنا ترونسبور روتيي دونك هانتوما الشيافر داروا حتى هي لو 12 جويي حتى لو 14 سبتمبر دازت. سونتي سيرفيس سوسيو لو 16 اوت حتى لو 5 اكتوبر. هذه لي فاليد اونكور. هي فاليد هي هذه اللي سميتها اللي كتهمنا حنايا. عندنا لاميريك لاتين هذه بوحدها لي جود فيديو اي اف فيزوال. وعندنا هي اللي كنهضروا عليها اليوم دونك لي سوان انفيرميير لو 12 اكتوبر و 5 نوفمبر. هذه هي اللي كتهمنا حنايا اليوم. دونك غادي نمشيو نشوفوا الانسكريبسيون. ماشي هنا الانسكريبسيون، واخا غادي نديرو الانسكريبسيون بطريقه اخرى. دونك نمشي لعند سميتو ندير هانتوما كتشوفوا يعني خص غير الواحد يعرف شويه يقلب وسميتو ويدير ديك الساعه انسكريبسيون. هانت يعني نمشي كاع لجوجل وندير جورني باك inscription tout simplement. صافي سانسكرير سو كونيكتي اولا سانسكرير. فوالا انا دخلت. دونك انا فتحت قبيله ولكن ما كانش ندير سانسكرير. ها هو غادي يقول دير ان كوريال. دونك خصو يكون عندك كوريال ديالك نون دوزاجي. غادي دير واحد لو نون دوزاجي تختار واحد لو نون كيما بغيتي دوزاجي اللي بغيتي انهم يعيطوا لك به. يعيطوك سيمو مثلا، يعيطوا لك نيمبورط كي المو دونك ديوتيليزاتور. ودير واحد لو مود باس وتغوكوبي هاد لو شيف خليك يعطيو هاد الكوداج هنايا ديرو ودير سانسكرير وداك الساعه يدخل. انايا درت غير هاد لا بروميير ايطاب قبيله ودابا غادي نمشي معاكم الاخر. دونك سو كونيكتي نمشي درت فوالا عبد الله. نو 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 لو مو دونك لو نون دوزاجي هو عبد الله. فوالا علوي عبد الله. وهنايا دونك المود باس ديالي تو سامبلومون. دونك يا رب العالمين باش عقلنا عليه حيت غير كتب ديك الساعه غير اوكي. فوالا هو هذا دونك لو بروفيل. فوالا ما درت حتى شي حاجه اخرى. دونك فوالا جيت لهنايا يلا عطاوني الكوريال ومازال ما عمرتها، ما عمرت لا سميه لا حتى شي حاجه. دونك غادي تخرجوا في هاد لا بلاتفورم هادي اون فوا. دونك غادي تدخل داك الكوريال ديالك والمود باس ديالك. غادي تجيك واحد لا كونفيرماسيون لا سميتو لا بواط كوريال ديالك. تقدر تمشي تشوف دونك لا بواط كوريال ديالك هنايا. غادي يجيك دونك ها هي تو فوا ها هما جاو داروا لي سميتو بيانفوني جورني كيباك هانتوما. وداك الساعه الا بغيتي ها ما كاتبين لي النون ديوتيليزاتور ديالي وداير السيت ديريكت. الا بغيت ندخل له داك الساعه نولي عاوتاني ندخل له
فوالا vous voyez هو عطاني لا ميم باج دونك باش ندخل صافي. دونك دابا نقدر ندير سميتو لانسكريبسيون ديالي. غادي نمشي دونك نكتب لانسكريبسيون ديالي تو سامبلومون عبد الله. هنا اليوس عاطيني ديجا راهم عارفين مي ماشي مشكل. غادي نمشي انا بالضبط دونك فوالا. انديكاتيف انترناسيونال دونك نتا يعني الانديكاتيف انترناسيونال ما عاطيلك لو بيي دونك كوم انا لكندا غادي ندير كندا. نتا المغرب غادي دير المغرب فوالا. نيميرو دو تيليفون دونك تقدر تكتبو ماشي مشكل. دونك تقدر لي نبدل ليا شي معلومات مبغيتوش يبدلها ما عرفتش علاش. واخا غادي نجي لهنا بدل ليا الكوري ديالي دونك غادي نولي ضروري نرجع لهنا لان الكوريال ماشي ديالي اللي خدام به فوالا. كنعمر فوالا الكوريال هنا 4 donc voilà كندير numéro de téléphone. L'emplacement actuel pour déterminer donc votre fuseau horaire donc غادي دير نتا المغرب. مثلا الا كنت المغرب غادي نعود ندير tout simplement هانتوما الماروك. انا محيت كندا دونك غادي ندير كندا كنتكي على السي وكيعطيني كندا مونريال فوالا. لونغ دو كوريسبوندونس دونك انت كتختار لا لونغ اللي بغيتيها. كنظن عندك اما فرونسي اما لونغلي اما الاسبانيول تبوا. دونك حنا كنديرو فرونسي فوالا. لونغ دو كوريسبوندونس فاليدي اي دونك دا غادي دير ميتر ا جور تو سامبلومون باش دير لي زانفورماسيون اي فوالا بارفي. دونك هنا دونك لو بروفيل باغ كومبيتونس دونك ما حدك ما درتيش هاد البروفيل دو كومبيتونس ما عمرتيهش كاع هاد لي فونيتر هادو راه ما يمكنلكش تستعملهم بوغ لو مومون. هادشي كيقول veuillez remplir le champ langue de correspondance dans votre profil. Vous devez d'abord compléter votre profil de compétences avant de vous inscrire aux événements en cours et de postuler sur des offres d'emploi. Donc ما تقدرش تبوستولي على دي زوفر دومبلوا. ما تقدرش دير لانسكريبسيون ا دي زيفينمون. الا كنتي انفيرمي ما تقدرش تمشي دابا دير لانسكريبسيون ديريكت على ليفينمون دي زانفيرمي. خاصك ضروري تكري البروفيل بروفيسيونيل ديالك دونك لو بروفيل دو كومبيتونس. الوغ حنا كنمشيو وكنتكيو دونك على البروفيل دو كومبيتونس وكندخلو. هانتوما كنشوفو بزاف ديال المعلومات اللي هي كاينه. شتي شنو دايرين كاتبين لا بروفيسيون دونك المهنه ليكسبيريونس دونك السنوات ليكسبيريونس الفورماسيون لو شومينمون دونك اكاديميك ولا القرايه الدراسه ديالك الكومبيتونس لانغويستيك اللغه و سميتو السي في دونك ديالك السي في الكوريكولوم فيتال او فيتا دونك اي ليتر دو بريزونطاسيون. كيزيدوا مع لا ليتر دو بريزونطاسيون هادي مزيان كيطلبوها بزاف في لي زومبلوا هنايا. هي واحد لا ليتر ديال بريزونطاسيون ولا د لا موتيفاسيون دونك باش كدير كتعرف براسك شكون نتا. كتهضر على شويه على لي كاركتيرستيك ديالك على لي كومبيتونس ديالك على لانتيغي ديالك حتى لي لوازير ديالك ماشي مشكل. وكتبين يعني كتحاول بحال كتبريزونتي راسك لداك الناس هذوك في واحد كيلكو فراز كيلكو مو. هادشي كاين. دونك غادي نعمرو بيي دونك غادير الماروك اوكي. الا كنتي انت غادي دير الماروك انا كندا كما قلت لك كنمشيو كل واحد فينا عايش دونك كتهضر على البلاد اللي عايش فيها. région de résidence Canada la même chose. citoyenneté donc Canada هنا كندا انت غادير المغرب فوالا كندا parfait. groupe d'âge donc انا بالنسبه ليا 35 44. sexe homme ou la femme donc masculin féminin ou le zip code postal comme الناس ديال تازا مثلا عندكم 35,000 d'habitude. الا كانت مازال هي بالنسبه لي انا هنايا سي tout à fait autre chose complètement autre chose donc c'est le حتى انا ما حافظهاش ولكن عندي قريبه هنايا الH de H de G2 donc H de H G2 de G2 de G2 et voilà.
vous êtes présentement فين دونك فين راك نتايا دابا لا vous êtes présentement واش demandeur d'emploi او لا اون emploi واش راك خدام ولا عاد كتقلب على الخدمه. حنا سيدي غادي نقولوا بان انا كنخدم اون emploi ماشي مشكل. Parfait. Après l'activité de recrutement et indépendamment du fait que votre profil soit actif ou effacé, autorisez-vous. Donc, شنو بغاو يقولوا هنايا غير بغاو ياخذوا لوتوريزاسيون ديالك باش واش يقدروا يترونسفيريو دونك يديروا واحد لا ترونسفير ديال المعلومات ديالك للوزاره ديال لو ريسونسمون او لا يعني الاحصاء او لا ديال الفرونسيزاسيون ولا يعني كاين واحد لي سيرفيس اللي كيطلبوا لك يعني الاذن ديالك الا بغيتي انهم يدوزوا دونك اي بيان سور جو فو سوجير دونك كنصحكم باش ديروا كلهم وي دونك غادي نبداو pour vous transmettre l'information sur l'immigration donc oui هنا كنكوشي وي transmettre l'information sur d'autres activités de recrutement bien sûr حيت انت باغي يبقاو يسردوا لك معلومات دائما على سميتو وجوست واحد لوبسيرفاسيون الا كتشوفوا هنايا لاستيريكس هنايا كاع هاد النجمات اللي كاينين حدا هاد لي كيستيون فين ما تشوفوا هاد النجمه هادي سافو دير ان لا كيستيون اي اوبليغاتوار لا ريبونس اي اوبليغاتوار يعني الا ما جاوبتيش عليها ما تدوش للصفحه الجايه. Donc pour réaliser des études afin d'améliorer la qualité de service bien sûr votre première participation oui la première fois الا كنتي درتي لا دوزيام ولا كدير نو ماشي مشكل. Au moment de remplir donc ce formulaire, avez-vous entamé ou terminé une démarche en vue d'immigrer? Et là, quand tu as une démarche donc auprès de l'immigration au Canada, بحال دفعتي شي دوسي ديال l'immigration او لا دفعتي شي دوسي ديال الفيزا ولا شي حاجه غادي تقول وي. الا كنتي نو غتقول نو انا داير نو ما عندي تا دوسي ديال l'immigration présentement. Désirez-vous recevoir des courriels? Donc oui, je veux avoir donc des courriels m'informant, mettons, des nouvelles éditions, toutes les offres. Oui. Alors, au cas de enregistrer, كان ندوز للصفحة الأخرى. Voilà donc la profession. حنا وصلنا la profession. Et هنا دابا كليكي ici pour trouver le code de votre profession. كما كتعرفوا هنايا في كندا عندهم pour chaque profession, chaque مهنة أي مهنة عندهم واحد الكود ديالها كيمشيو كوم سا دو سيت مانيير. دونك اي مهنه تقدر تخيلها في الحياه ديالك سميتو عندهم هما واحد الكود ديالها. دابا حنا غادي نتكيو على ليها وغادي يعطيونا كاع الخدمات اللي كاينين غنقلبوا حنا شنو كنقلبوا حيت انا دابا في الدومين ديال لونسينيومون غادي نحاول نقلب على اونسينيون واش نلقاها. هانتوما غادي تشوفوا فوالا chercher par appellation d'emploi دونك هنا اونتري لو تيتر دو فوتر بوست هنا دونك هنا غادي ندخل مثلا اون enseignant ونشوف اش غادي يقولوا ليا واش غيخرجوه ولا لا. دونك enseignant ها هي au niveau collégial et autres instructeurs non. enseignant au niveau secondaire انا دونك enseignant في السكوندير ها هو الكود ديالها كنشوف فيه 40 31 هذا هو الكود غادي ناخذو المهم 40 31 غنتكي عليه كاع ونشوف. فوالا كيعطيني جميع اكزومبل دابيلاسيون دومبلوا هما كاتبينها. فونكسيون برينسيبال ديال المهنه يعني كيفصلها لي مزيان باش حتى الا كنتي شاك واش ديك الخدمه فريمون اللي لقيتي هي اللي كديرها في الحياه ديالك سير دخل وشوف الكونديسيون داكسي دخل كلشي معلومات هانتوما كتشوفوا كامله على ديك المهنه هذه. فوالا يعني ما كاينش مشكل. دونك enseignant au niveau secondaire غادي نهز داك الكود هذاك هو نكوبييه ونمشي لهنا لا بروفيسيون ندير دونك الكود ونشوف اش غادي يعطيني. اوكي ما دخلش واخا اش غادي ندير غنشوف واش لا ما كيكتبش. غادي ندير دونك هنا فوالا دابا غندخل هنايا وعاد ندير الكود فوالا جو بونس وغادي يعطيني ديك الساعه. دونك انا درت الكود دخلته اللي لقيته ندير دابا كلاسيفيكاسيون شيرش دابا غادي نشيرشي على ديك المهنه بهذاك الكود باش تعطيها لي ها هو عطاها لي فوالا. دابا دخل انا كليكيت عليها كوشيتها وغندير سيليكسيوني باش تخرج ليا في لا ليست ديالي تولي عندي ها هي شفتوها. دونك هنايا صافي هي عندي اونسينيون او نيفو سكوندير بارفي. بروفيسيون دوطخ الا كانت عندك عاوتاني شي بروفيسيون اخرى ديرها
مثلا نمشيو عاوتاني نديرو حنا غير بارازال لان انا ما محتاجش دابا انا عندي اونسينيون نمشيو ونديرو مثلا شي حاجه اللي هو سودور. ها انتم سودور نشوفوا سودور واش تعطيها لنا. ها انتم كتعطيك كلشي يعني اونتربرونور اسامبلور سودور. ها انتم سودور اوبيراتور اوبيراتريس د ماشين اسودي وسير هود. راه كاين بزاف ديال الاختصاصات يعني ما توقفش غير هنا. شوف ودخل ديك المهنه وشوف واش هي فريمون كوريسبون ا تي كومبيتونس او لا وما تقلقش قلب راه غادي تلقى اي حاجه. نديرو هنا كويزيني فوالا ونشوفو. ها انت عاطيني كويزينيير قلب على ما بغيت. سيرفوز كومبتوار ايد دو كويزين دونك بلونجور ميم جو بونس تقدر تكتب بلونجور يعطيوها لك اي حاجه. دونك فوالا انا ما عنديش كيما قلت لكم. Comment avez-vous entendu parler donc de Journée Québec؟ هذا السؤال اللي دايرينو. غادي نمشيو هنايا وغادي نديرو لا ريفيرونس. كيفاش درتي نتايا جبتي المعلومات يعني على هذا السيت هذا؟ واش الغوفرنمون واش الراديو واش التلفازه واش شي سيت؟ يعني قلب هنا وشوف. ما كانش يمكن غادي يكون كاع ما كاين حتى حاجه اوتر كومبليتومون. بريس ايكريت واش جورنال بوبليسيتي سون ايتيديون. اخا انا المهم انا ما شفتو في لو سيت ديال اليونس فرونسيز بلوك فوروم فوالا بحال فيسبوك مثلا ولا بلوك ولا شي واحد دارو كوم موان بلوغور ميتون ولا يوتيوبر. دونك هنا ودير اونجستري تو سامبلومون. وها هي دونك دازت لنا الاخر. غادي نديرو اونجستري. ما تنساش ديما دير اونجستري افون دو باسي ا اوتر شوز. دونك هنا نديرو اونجستري باش غندوزو لاباج ديال ليكسبيريونس. فوالا دونك وصلنا ليكسبيريونس. دونك لو نومبر داني اللي عندك نتايا فيها ليكسبيريونس. فوالا دونك انا كنكتب المشغل ديالي لومبلويور دونك ماري فيكتور. فوالا فونكسيون دونك تقدر انسينيون بيان سور. فوالا دات دو ديبي دونك انت الا كنتي عاقل انا مع المهم ماشي مشكل عندي هادشي كما قلت لك. هاد البروفيل سام دون غيان مي غادي نكتبو المهم شي حاجه ماشي مشكل. فوالا نديرو فوالا دونك هنا 2014 نديرو دونك لا دات نديرو اون دات ماشي مشكل. فوالا 30/9/2014 يعني والخدمه مازال ما ساليتش. دونك لا جورني دو جوردوي غادي نكتب لا جورني دو جوردوي دونك دو دوغي دو لومبلوا ماشي مشكل. اوكي حنا غادي نديرو بان وي الي اوبليغاتوار دونك il faut répondre اكتوبر. راه حنا في لو 12 دونك غادي ندير لو 12. ها هي لا دات دو جوردوي بارفي. دوغي دو لومبلوا دونك ما حسب لها يعني 2014 حتى 2000 6 سنين 7 سنين دونك 7 ans صافي. هادي ماشي اوبليغاتوار فو فوايي ما كاينش نجمه وهي ما عطاتنيش دونك لا. لي طاج ديال ان انسينيون باش تعرف ساهل سي فاسيل. حنا غادي نديرو واحد القضيه وغادي نجيو. هانتوما غادي نتكي على اونغوجيستري ماشي مشكل ولكن غنولي نرجع ما كاينش مشكل. انا على الحساب لي طاج برينسيبال دونسينيون ما غنهرش الراس ديالي. اش غندير واش غندير اونغوجيستري فورمولا نا با بو. اوكي غادي ندير ماشي مشكل واخا حتى يمشي لي سميتو معليش غادي نحيدو وغادي نمشي لداك لا بروفيسيون. غادي نرجع لا بروفيسيون ياك اولا نمشي فين مشيت لديك الباج قبيله عقلتو عليها. دونك نمشي لتما كاع ونرجع ليكسبيريونس ديالي اجوتي ندخل ندير ماري فيكتور. دونك ماري فيكتور الفونكسيون enseignant. Date de début, on a
فوالا دونك ندخل ماشي مشكل 9 2014 وهنا قلنا بان بقينا في لا دات هي وغادي نجي لاباج ديالي ديال قبيله وغادي نكتب اونسينيون ياك هذيك اللي كتعطيني دونك لا كومبيرازيون ولا لا ريشيرش على الميتي ديالي. جيت لعند اونسينيون غادي نتكي على اونسينيون وغادي نمشيو اكزامبل دابيلاسيون fonction principale exerce une partie donc préparer la matière à enseigner voilà enseigner aux élèves selon un plan méthodique. دونك عندك شوف عندك اون بانوبلي ديال الاخر غادي نحاول نشوف اش غادي ديروا يعني غادي ناخذها كلها فوالا ونمشي نحطها تما في لاباج ديالي تو سامبلومون طاش برينسيبال ها هي حطيتها كما هي بلا ما تصدع راسك فوالا ودير اونغيستري فوالا هي دازت. تمشي لا فورماسيون عاوتاني كنمشيو ايتاب بار ايتاب تو سامبلومون دونك فورماسيون كندوزو شنو عندك في الاخر دونك كتشوف واش ديبلوم دكتوراه واش عندك لا ميتريز طالعين هما من لا اوتور وهاودين دونك هاودين عندك ميتريز دونك كدير ميتريز d'études diplôme d'études supérieures spécialisées baccalauréat spécialisé donc de 4 ans baccalauréat spécialisé de 3 ans وانت غادي الكوليجيال يعني السكوندير autre formation requise complètement دونك حنا كنمشيو وكنديرو على شنو عندنا دونك domaine lié à la formation voilà l'enseignement donc انا في l'enseignement voilà établissement d'enseignement donc l'université اللي درتي فيها او لا ليكول بريفي كل بساطه université de Montréal voilà lieu de la formation donc la ville فين درتي la formation tout simplement كتعمر كدير enregistrer encore une fois et voilà compétences linguistiques كتجي لهنا دونك عندك جوج ديال الحوايج لان عندنا في كندا كنهضروا فرونسي او لونغلي دونك فرونسي بارلي كتشوف النيفو ديالك واش ديبيتون انترميديير ولا افونسي الكومبريهنسيون اورال دونك واش كتهضر كتكومونيكي ولا لا دونك كدير النيفو ديالك الفرونسي ايكري دونك كدير عاوتاني النيفو ديالك والفرونسي لو جيماجين الا كنتي كتقرا كوميم الا كنتي كتهضر راك كتقرا راك كتكتب دونك جو بونس لو ميم نيفو الا كنتي ديبيتون غادي تكون ديبيتون ما يمكنش يكون مختلف جو سوجير باش تعمروا داكشي يكون كويرون دونك افونسي كتجي لهنا دونك انترميديير لونغلي انترميديير l'écrit intermédiaire voilà et le lu intermédiaire au 4 cocher عاوتاني enregistré. Vous voyez, ça se passe très vite, donc ما كاينش مشكل نهائيا. تيليفيرسي ان فيشي دابا هذا هو يعني السي في ديالك تو سامبلومون غادي تمشي تجبدو وديرو اوكي تيليفيزي دونك فيشي تمشي تجيبو من الاورديناتور ديالك بيان سور غادي يكون تما فين حاطو تقلب عليه و تجبدو سي في دونك سي في انسينيومون ديال يوسف ديالي ها هو كان تيليشارجيه ونسردو صافي تيب دو دوكيمون دونك بي دي اف نحيدو هذا بي دي اف سي بون ونديرو اجوتي اي فوالا وهانتوما شفتوه تيليشارجا هنا ما كاين حتى مشكل تقدر تجي ربما تحيدو اكزاكت موديفيه ولا حيدو كما بغيتي ما كاينش مشكل بغيتي تخليه خليه. وهنا لا ليتر دو موتيفاسيون دونك بو اكزيجي بار سيغتان امبلويور يعني هاد ليليمون هذا ديال لا ليتر دو موتيفاسيون تقدر تكتبو لان كيكون اكزيجي بار سيغتان امبلويور دونك ماشي كلشي المشغلين اللي كيطلبوه مي دو بريفيرونس تكون عندك واحد لا ليتر ديال الموتيفاسيون. الا احتاجيتو لذاك لا ليتر دو موتيفاسيون بغيتو تشوفوا شي اكزامبل نقدر ندير لكم واحد اكزامبل يعني مستقبلا ان شاء الله في شي فيديو اخر مي ان توكا كوم جي دي لا ليتر دو موتيفاسيون
je m'appelle donc j'ai tu te présentes l'âge ديالك لا بروفيسيون ديالك وتهضر على لا موتيفاسيون ديالك يعني كتحاول انك تبيع شويه لي كاركتيرستيك ديالك تو سامبلومون وتبين لي كومبيتونس ديالك اللي ما هضرتيش عليهم في السي في. خلي السي في ديالك ما ديرش معاه لوليا لان السي في ديالك غيقراوه عندك ديجا فيه المعلومات ديالك تو سامبلومون. وندوز لونغيستري اي فوالا. Vous devez d'abord je pense ان المعلومات كامله راها مساليه دابا. صافي جو بونس غادي يبقى غير يعاود اكزاكتومون غير غيعاود ليا الاخر. صافي راه البروفيل دابا كامل. انا غادي نشوف دونك نورمالمون خاص سي سور ان انا غادي خاص يبقى دونك لا ميزاجور خاص تعطيه واحد شويه د لا ميزاجور ما غاديش توقع لا ميزاجور تو تسويت. دونك فوالا راه داز كلشي سولون موا راه كلشي داز ما كاينش شي حاجه لان وردنا الاول. صافي خاصك غير تعاين واحد المده باش يعني المسائل ديالك تدخل اجور. نشوف البروفيل شنو فيه. دونك بروفيل راه هو هذاك مود باس سوبريمي لو كونط الا بغيتي تحيدو كاينش مشكل. هنا لاكوي فوالا. هنا لي زوفر دونك انسكريبسيون مثلا نشوف غير شنو كاين. فرانس دونك الجيري تونيزي ماروك فوالا هما دايرين فو فوايي هما دايرين يعني كاملين الاخر. غير هو واش غيكون عندي الحق دابا ولا الا ما كانتش دازت لا ميزاجور مازال ما غيكونش عندي الحق. هو ديجا عندي الحق. دونك دابا باش ندوز هو باش نشوف كتختار يعني ان بلاج اوغير. دونك كتشوف انت كتشوف البلاج اللي انت ممكن. دونك pour finaliser votre inscription vous veuillez ajouter les dates auxquelles vous êtes disponible pour un entretien. Pour maximiser vos chances d'être convoqué, nous vous recommandons d'ajouter le maximum de disponibilité. C'est tout. Donc تقدر دير voilà ajouter voilà c'est bon. دونك واحد من هادو انا كنشوف ماشي مشكل فوالا هو دخل. نزيد ندير الاخر فوالا الثالث لان كيقول لك بوغ ماكسيميزي دونك لي شونس تقدر تدخل في اي واحد فيهم. هما كاملين هنايا شفتوهم كيتكلاساو من بعد. هو غادي يزيد الاخر اي لو 5 فوالا لو ديرني بارفي. نوليو عاوتاني نمشيو دونك هنايا نوم دو ليفينمون بارفي. صافي راه دابا عندي الحق انني ندخل دونك ما كاينش مشكل. اوفر جو في فوار واش كاينين دي زوفر فوالا. دونك انفيرمي بوغ لو مومون كنشوف بان كاينه واحد لوفر ها هي هنا نقدر نتكي عليها. دونك نكليكي وغادي تعطيني ديجا لا حيت راه مازال ليفينمون ما تخلقش ولكن هو ديجا كاين هذا فوالا. النومبر دومبلويي 12 دونك مختارين في هذا البوست هذا 12 لواحد بوغ لو مومون. وها انت وسير دابا كتقرا يعني كيفسروا لك شنو هو لو تيتر ديالو شحال الصالير ديالو كلشي ديسكريبسيون ديتايي دو لوفر شنو هو المهمه ديالك بالضبط الكومبيتونس دونك اكزيجي في لا بيرسون. وها انت كتشوف لي كومبيتونس كي كونستيتيوري عندنا تو وعندك الفرونسي افونسي والونجلي انت اوكين كونيسونس دونك ما طالبينش لا كونيسونس في لونجلي تو سامبلومون. ريمونيراسيون دونك السالير البوست سانديكي وي اوغير دو ترافاي من 30 حتى ل 37 ساعه. اي جو بونس ان الناس كتخدم كثار من هذا الشيء مي دونك عندك كلشي سميتو. وهذا ملي كتبغيو تقلبوا على الكلاسيفيكاسيون ناسيونال ديال لي بروفيسيون السيت اللي وريتكم قبيله باش تمشي تقلب على لا ريشيرش على الكومباراتيف ديال الخدمه ديالك هذا هو يعني كتجي كتلقاه هو سميتو سي ان بي فوالا لو سيستيم اللي كيسمح لك انك دير لا ريشيرش على لو ميتي ديالك بالضبط. فوالا هادشي كاين. دونك فوالا حنا نقدروا حنا دابا دخلنا غير الايفينمون يعني اللي هو خاص بلي زانفيرمي ولي زانفيرميير. اون سونطون بيان انا جي اوكين شونس باش نشد كونطرا هنايا لانني انا اونسينيو
ودخلت كوميم دخلت ليفينمون ديال لي زانفيرمي ماشي مشكل نقدر ندخل له. فوالا نوفيل دوكيمون pour poursuivre vous avez jusqu'à le 5/11 à l'abord selon l'emplacement actuel que vous aurez inscrit dans votre profil. Donc عندك حتى لو 5 دونك اكتوبر في 7 في 8 ديال العشيه انك تبوستولي في لي زومبلوا وانت غادي كتشوف كل نهار تدخل وتشوف المسائل ديالك شنو كاين. En plus de ça, tu peux avoir la chance ان employeur هو اللي غادي يدير لك لا كونفيكاسيون غيعيط لك لان كيشوف البروفيل ديالك وغيعيط لك ان entretien donc une entretien d'embauche tout simplement. الا بغينا دابا نمشيو نشوفوا الناس الاخرين اللي هضرت عليهم في الاول ديال الفيديو اللي ما عندهمش علاقه بهذا ليفينمون هذا ديال لي زانفيرميير لي زانفيرمي واللي هما كما قلنا سودور كوافور نامبورت كوا. شنو خاصك دير؟ ساهله ببساطه كاع نخلي هذا الشيء ونمشي لجوجل غير باش نشوفوا البروفيل ديال لي طرافو اللي عندنا. جورني كيباك جورني كيباك اوكي كيباك ما باغيش ندير انسكريبسيون غير جورني كيباك. ها هي شفتوا هنايا جورني كيباك ياك انسكريبسيون هنايا نو جي با بيزوان جورني كيباك نو اكوي publication des offres d'emploi. Donc هنا عندنا لي زوفر دومبلوا هو اللي انا باغي نوريكم. غادي ندخل نكليكي عليها وشوفوا شحال ديال لي زوبورتونيتي كاينين 691 دونك 691 اوفر دومبلوا في جميع المجالات. دابا هنا راك دخلتي لو باسان ديال جميع المجالات. ها هما عندنا انفيرميير اوكسيليي نتكي دونك عليها ونشوف عاوتاني شنو هو البوست ديالها. هذا لو نومبر دو بوست واحد في درومونفيل ما بعيدش على مونريال وكنشوفوا دونك كلشي عاوتاني اش كيطلبوا الكومبيتونس اش كيطلبوا فرونسي لا فورماسيون دوكيومون horaire de travail compétences un excellent étude à voir système précision sur les formations diplôme d'études professionnelles en santé assistance et soins infirmières ou équivalence. ok يعني هادو ما كيطلبوش هذاك لا فورماسيون سوبيريور ديال لانفيرميري. الا كانت عندك ان ديبلوم دونك بروفيسيونيل في واحد ليكول ديال لي زانفيرميا ولا لي زانفيرميا واخا يكون بريفي راه معترف به لان ما محددينش به هنايا ما محددينش باش تعرف هاد المساله هادي. سينو ها حنا عندنا لا بوسيبيتي هنا باش نمشيو بالسيكتور. دونك اما نكتب السميه مثلا ها انا درت كوزيني غادي ندير كويزيني وندير ابليكي هنايا انت يعطوني غير الكويزيني. دونك انتما شوفوا هنا كويزيني دو برودكسيون كومي دو كويزين شيف دو بارتي. دونك هما لي زوفر دومبلوا اللي كاينين هنايا 5 اوفر دومبلوا خاصين بلا كويزين لا ريستوراسيون. الا حيدت هادو ودرت كوافور واش غايكون شي خدمه في لي كوافور ما نعرف. غادي نديرو او ازار ابليكي زيرو اوفر دومبلوا ديال الاخر. غادي نديرو شوفور نشوفوا عاود اش غادي تعطي. فوالا كاميونور دونك سومي رومارك هما شوفور كلاس 1 وهنا ديفلوبور هذا ما عندوش علاقه. دونك جوج ديال الخدمات اللي خاصين بشوفور ولا كونديكتور في هذا الوقت هذا لان من هنا لغدا يقدروا يتزادوا 5 ديال الخدمات. تقدر تجي شركه تقول لك باغي 700 شيفور. يعني هادشي اللي كاين دابا حاليا باش تفهموا. فيل سان لورون هادشي راه في مونريال لاشين سي ا مونريال. نمشيو دابا للسيكتور. ها انت بايي دو نو سيكتور دونك نمشيو للسيكتور. ها انتما كيعطيونا جميع دونك ترونسبور ماريتيم تكستيل. انت عندنا التكستيل ليديكاسيون اي سيرفيس. جو في الي فوار الناس ديال ليديكاسيون ما كاينش هاد الساعه هنايا لان سيستيم ديال ليديكاسيون عندهم واحد السيستيم دو ريكروتمون اللي خاص بهم ديال لي كوميسيون سكولير ولا النيابات كما كنعيطوهم في المغرب. عندهم واحد السيستيم ديالهم وكيديروا لي زوفر دومبلوا سور لي بلاتفورم ديالهم خاصين بهم. نقدر نهضر معكم في هذه المسائل هذه ونوريكم لي ليا عاوتاني بالنسبه للاساتذه والناس. هنا مثلا الريستوراسيون توجور عاوتاني نديرو ما كاينش شي حاجه واخا الاغريكولتور نو الاغرو اليمونتير دونك لي زيزيي الخدمه في لافيون بريباساسيون دو كوموند
كاين شوفور داخل فيها كيدخل في داك الدومين ديال اغرو اليمونتير. نشوفوا الفابريكاسيون، واخا نشوفوا انا كنحاول نشوف يعني دي ميتي اللي ما كيطلبوش دي ديبلوم وما كيطلبوش دي فورماسيون. داكشي علاش كنمشي معكم لهذا، كنقلب على هذا زيرو. اوكي اوتيلي انتيليجونس ارتيفيسيال، الناس اللي عندهم لي ديبلوم هذوك ما نهضروش عليهم. كاين موجود مسائل بحال مثلا ادمينستراسيون ما شفنا والو. اوكي نولي نرجع لان شويه بان لي هادشي سبا نورمال. لي 900 الاخر نشوف شنو هما فوالا، نشوف شنو هما الخدمات اللي كاينين، نحاولوا نديروا شي. دونك انا ديفلوبور لاناليست سودور، ها انتم كاين دي سودور فوالا. شوفوا شحال ديال لي زومبلوا. دونك نقدروا نمشيو او ازار ولا لا كاين بزاف كونسيير لي كونسيي، لان كيمشيو يمكن بلوردر الفابيتيك. داكشي علاش ديفلوبور ولا تكنيسيان سودور اونكور اون فوا شارجي كليونتيل. دونك سي كيلكان اللي كيكون في لا كليونتيل. نقدروا نشوفوا له بوتيتر لي زاجون دو سيكوريتي ميم. اجون بلونجور vous voyez ها هو هنايا بلونجور مثلا. ندخلوا لهنا بلونجور خاصهم واحد ديتونيغ عن ديبلوم ديتود سكوندير. تفوا هذا ما عنده لا باكالوريا ولا يديك ولا يخليك. واحد اللي هو مثلا في المغرب عنده سميتو اللي غيكون واخد الباك باغ اكزومبل، لان ليتود سكوندير غيكون واخد الباك. ولكن ماشي مشكل. هما هنايا ملي كيقول لك ديبلوم ديتود سكوندير راه زعما راه ما باغيش كاع داك، لان غير فريمون لو سوي لو بلو با اللي كيطلبوا هنا كيديروا ديبلوم ديتود سكوندير. مي هما ملي كيكونوا دايرين هاد لو تيب ديال الدبلوم يعني راه غير اجي تخدم. هادشي اللي حنا كان مصطلح عليه هنايا. الور هانتوما الفرونسي ماشي مشكل انترميديير، و لي طاش راه تجي تدخل تقرا لا فيسيل، راه كتغسل لا فيسيل، كدير الغومبليساج ديال المسائل اللي خاويه، تعمر تخوي. المهم فيكتوي دي طاش دو ميناجير ديال الميناج و تو. هادشي اللي كاين فوالا. حنا اون باجيني دونك تقريبا لو سيت اون لا باركوري. الا كانت عندكم جو بونس راه حنا اون في لو تور. الا كانت عندكم اسئله من بعد او لا كانت عندكم دي كيستيونمون شكل اخر كومبليتمون دونك، ولا دي سيجيستيون دو سوجي اللي بغيتو نهضر فيهم كوم لي سي في، غادي نرجع لي سي في ان شاء الله في لا بروشين فيديو. دونك نيزيتي با مكونتاكتي، وراه الناس اللي سولوني ولا اللي دخلوا معايا اون كونتاكت راهم عارفين سكو جو في بور لي جون في سبيل الله. لا ديرنيير شوز اللي غادي نقول لكم بصراحه، جو في فوز انفيتي يعني انكم تمشيو لاباج ديالي تابوناو في لاباج يوتيوب. والناس اللي هما معايا في فيسبوك جيسبر انكم تبارطاجيو المعلومه مع الناس الاخرين. بحال دابا مثلا هاد لا ميسيون دو ريكروتمون اللي هي خاصه بلي زانفيرمي ولي زانفيرميير، حاولوا تبارطاجيو مع اي واحد فرملي فين ما عرفتو شي واحد فرملي واللي يقدر يكون انتريسي باش يجي. علاش لا ما تنقدوش الناس؟ المره الجايه يكون المعلمين، غيكون كما قلنا الشيافر، يكون لي صدور، وانا غادي معكم في هذا الاخر. اي معلومه كنلقاها كنجيبها كنحطها لكم. يعني لا سول شوز كو جو فو دوموند ما تبقاوش خليو المعلومات عندكم، الله يرحم الوالدين. خليو الاخر بارطاجيو لانفورماسيون مع كل شيء. راه اي واحد راه عنده البلاصه ديالو في كندا. كما قلت لكم لا بروفانس دو كيبيك سولمون، دونك الولايه دو كيبيك راه كدير 4 فوا لا فرونس، المساحه ديال فرنسا. يجو سي با المساحه ديال فرنسا بارابور للمغرب شحال، الوغ ملتيبلييو داك العدد ديال فرنسا فوا، يعني لو نومبر دو فوا اللي فرنسا كبيره على المغرب. يعني غير ولايه وحده 4 فوا لا فرونس. ولو نومبر دونك ديال لا بوبولاسيون 8 ديال المليون فقط ديال لي كيبيكوا، ما يعادل يمكن لا فيل دو كازابلانكا في المغرب. دونك ما يبقاش الواحد كيقول لا راه انا الا وريت الفلان المعلومه راه ما غاديش، هو راه غادي بحال غادي il va limiter mes chances، او لا غادي هو يمشي وانا ما نمشيش. ما تبقاوش تفكروا في هذه المسائل هذه، لان لو كان انا شخصيا لو كنت فكرت في هذه المساله هذه
وراه ما كنتش نعطيكم حتى معلومه والو، حتى معلومه، لان ما كانت خاص على هادشي، وانا عندي خدمه ديالي، عندي مسائل ديالي. ومع ذلك ملي كنجي في العشيه كنعطي واحد السويعه جوج سوايع ديال المكانه كنجاوب الناس، وكنمشي شحال مره كيطرحوا عليا اسئله لان ما كنعرفش كلش. يعني كيطرحوا عليا اسئله كنمشي كنقلب في سبيل الله وكنجيب لهم المعلومه، ولكن كنبغي ديك المعلومه اللي عطيتها لهم يبارطاجيوها مع ناس اخرى، لان شحال من مره كتطرح عليا ميم لا ميم كيستيون كتطرح عليا 20 مره. تخيل كنولي كنجاوب على لا ميم كيستيون 20 مره، والناس بالامكان ديالهم انهم يبارطاجيو يعني الاخر. هذا الشيء باش تعم الفائده على الجميع، كل شيء يستافد. الله يرحم الوالدين. وراه كاينه لا بوسيبيليتي اليوم في كندا باش يجي اي واحد. راكم كنتو هضرتوا معايا 4 سنين هذه ولا 5 سنين، نقول لكم راه ما كاينش شي حاجه سميتها كونطرا في كندا. il y avait mais c'était tellement rare. اليوم الحمد لله الغوفرنمون il a fait vraiment un changement complètement، يعني un virage 360 درجه دوغري. دونك كاين لي بوسيبيليتي بور تو الموند. الا ما جاتكش واحد الكونطرا اليوم راه غادي تجيك غدا، الا ما جاتك غدا تجيك ان شاء الله العام الجاي. لو بروسيسور بو اتر لون، il peut prendre du temps، مي خاص الناس اللي كيوصلوا راه ديما الناس اللي كيديماركاو بلا بيرسيفيرونس ديالهم وبالمسائل ديالهم. والناس اللي كيعرفوني ملي كنت في المغرب اللي قرابين مني راهم عارفين شنو درت باش جيت لكندا. راه دوز ان لون شومينمون باش جيت، راه ما جيتش غير هكا باغازار، راه خلقت الفرصه لنفسي باش جيت لكندا. ونقدر نعاود لكم التجربه من الاول حتى للتالي باش تعرفوا شنو درت. راه ما كنهضرش غير هكا، والناس كما قلت لكم القرابين مني راهم كيعرفوا. دونك فوالا جيسبر دونك كو جو فوزي سيرفي ا كيلك شوز اليوم، وانني ساعدتكم وحاولت انني نجاوب على بزاف ديال لي كيسيون ديالكم. ما بقى لكم الا يعني تبداو الانسكريبسيون الا ما كنتوش ديجا درتوها. وجدوا لي سي في كما قلت لكم pour les CV. donc je vais profiter de cette fenêtre pour donc vous inviter à préparer vos informations. donc les informations nécessaires خاص يكون عندك واحد الكوريال اللي هو بروفيسيونيل. دونك ما تجيبش واحد الكوريال اللي هو فيه سيلين ديون ولا فيه السميه ديال ما عرف شنو. خاصو يكون بالسميه ديالك والسميه لو برينون اي لو نو. وديك الساعه دير من بعد داكشي اللي بغيتي جيمايل اولا دير اوتلوك اولا دير اللي بغيتي من بعد، فهمتي ليكستونسيون. مي السميه ديالك اي لو نون دو فامي خاصهم يكونوا في الكوريال ديالك، لانه كيتسمى ان كوريال بروفيسيونيل. لو كوريال بيرسونيل هو هذاك حاجه اخرى دير فيه اللي بغيتي. ميم لا باج فيسبوك ديالكم، لانكم شفتوا بزاف ديال لي زوفر دومبلوا، الناس اللي يون لابيتود دو شيرشي لي زوفر دومبلوا سور لي باز دو دوني دونك كنديان. حتى فيسبوك دونك كيانفيتيوك انك تبارطاجي الفيسبوك ديالك معاهم، اولا سكايب اولا الواتساب اولا لينكون، دونك دوت بلاتفورم. ودونك ملي كتكونوا عندك واحد لاباج فيسبوك وحاول دير لا فوتو ديالك الله يرحم الوالدين. لان انا براسي شحال من واحد كيانفيتيني وملي كنمشي كنشوف شكون هاد السيد كنقول كنعرفو، واخا ما كنعرفوش كنعرفو مرحبا بالجميع، ولكن كنبغي نشوف التصويره ديال هاد السيد او هاد السيده. كنمشي ما كاين لا تصويره لا حتى شي حاجه، كتبقى غير كتشوف في داك البروفيل واش اصلا بروفيل ديال نيشان. ونهضر معكم بصراحه ملي كنشوف السميه يعني لو نون ديتيليزاتور في فيسبوك شي سميه عجيبه ولا كتبها بدي كاركتير اللي ما كنفهموش حتى شنو هو، ديريكتومون كنقول هذا راه ماشي سيريو، كندير سوبريمي باش ما يمشي لياش الكونت ولا شي حاجه. كنهضر معكم يعني وساسبو ان الانسان اللي طري سيريو، ومع ذلك كندير سوبريمي. دونك فيت اتونسيون ا سو جونغ دو شوز. والله المسهل كما قلت لكم، وبارطاجيو لانفورماسيون. السلام عليكم ورحمه الله، تصبحوا على خير. دونك الا تسمحوا لي لا طولت عليكم، on n'avait pas le choix. donc il y a beaucoup d'informations à donner وان شاء الله. دونك الى الحلقه القادمه ان شاء الله.